السلام عليكم، جمعة مباركة، مرحبا بكم في القناة تاعنا. والله غير juste برك انا نقطة تاع حبيت نهضر عليها. راني كيما la fac تاع médecine هنا، تاع الصيدلة وهنا تاع ال médecine. والله غير عاود juste على وين كاين rond-point، وين الفوار هذيك، لحقت الجهة الأخرى، ال rond-point deuxième، قلت الله نعاود نولي parce que كنت حاب ندير un petit short هكذايا. بصح بالله واسمو الفواره هذه اللي كيما AGB، هذه الفواره هذه يديروها البلدان اللي عندهم الماء H24، بلا citerne ات في الديور بلا، فهمت؟ هادو اللي دايرين الماء، اللي عندهم الماء H24، ماشي زعما فواره تشبح، فهمت؟ مشبح من برا وشحال من الداخل. كيما حنا الماء يجينا على 5 تاع الصباح ويروح على 10، ما باليش علاش. ها هذه الفواره هذه والله ما عندها حتى معنى. والله غير شفت في هولندا واحد الفوارتين incroyables. هذه راهي démodée، هذه راهي تاع بكري، بصح ما يهمناش. يعني لازم ديروا شغل بنيه تحتيه، ماشي شغل فواره يسيل الماء، فهمت؟ ولو انه هذاك الماء هذاك هو اللي يروح ويعاود يجي، mais non. والله غير شويه في وقت مضى، غير كيما عندها سنين 7 كان الماء ما يروحش. دوكا بالبحر، بالزمر، بالتحليه، بالقلب اللوز، وما واش يجي H24. C'est pas normal، c'est pas normal. واش فهمت؟ دير فواره هكذا، ما ديرش غير شي وردات هكذا في اوروبا. السلام عليكم. ما كان لها هذيك الوسم. ما عنديش support باش نصور، سمحونا نحطو هكا برك هكذايا. الطوموبيل ديالنا مكرفصه، انا مكسره كاع. خاصة ولاد كوبات، صحة فطوركم، نتمنى لكم حياة سعيدة وبارك الله فيكم. ولا بارطاجيتو لنا وعاونتونا ولا ça fait plaisir. ويعطيكم الصحة وصحة فطوركم، أشكركم كثيرا. هاي جازت، هاي très bien. الحاصل راني كيما هنا كيما la fac. تنهضر على ال sujet هذايا، كيفاش السنين من اللور كانت كل tout va bien، كان الماء ما يروح. دوكا بالتحلية بالزمر ولا يروح. خلينا متمسخين. زيد دير فوار، وين فوار؟ غير في AGB، غير وين حوايج بلايص. على حنا ماشيين عبادو، حنا دارونا rond-point غرسوا الورد كيما هذا، كيما تاع بن او يبس كاع، ما كاين y a pas de suivi. دير برك وصاي. المهم داروا rond-point. هنا كاين suivi، شوف علاه، parce que كاين lycée تاع الكسندر ديما انا parce que شكون انا؟ بابا مجاهد، انا بابا محارب كافح فرنسا، انا ولا على انا قرد انايا.